شو أكثر بلد بحب يزوره وائل؟ اسبانيا. هاي يعني اسبانيا خالص. طيب انت بدك تقول صح ولا لا؟ ها؟ طيب شو أكلة وائل المفضلة؟ اذا هاي ما عرفتك خامطك نافضك بوكس. اقعد هون، انا ما بركز انه شو الفرق بين الكرسيين؟ تفرق. طبيعة. شو أكلة وائل المفضلة؟ أكلة وائل المفضلة؟ ايه. في عنده أكثر من أكلة. وحدة. كثير كثير؟ وحدة. لا يا أبو طريق، لا ما عم تعجبني. ما تقرأ التعليقات. أكثر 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 أكلة بتشتهي تاكلها؟ ايه. بدون رز هي الأكلة. بلا برز. برز؟ ايه. طارق شو بها؟ شو رز ملوخية؟ لا يا زلمة. شو؟ أنت يا رز ملوخية يا برق. يا برق. عم تقول رز. فيها رز. ايه لا برق من أنا قصدي إنه رز وشي، رز لا وشي. عبد. لا يا برق هي أحسن أكلة عنده. نعم. حلو. okay.